هاد العام بغاو يضربوكم تتنقزوا فاش في الحولي ديال العيد الكبير. تحية لبولفاف. 3 سنين، عامين وحنا كنتسناو. العام اللي فات تلغى العيد الكبير وهذا العام كاين. تحية دوك الناس اللي ذبحوا في العيد الكبير ديال 2025، شافوا الحولي رخاص وما مشاوش يطيروا به. الملك كان بغى العيد الكبير باش يكثر الحولي، النسل يكثر. هما مشاو، الله يعطيهم الصحه، دخلوا عند الجزاره، دخلوا الرمايك وكاميونات للبطوار. حنا كلشي عايق، زعما خدمتو نزق نوزق. هانتوما غتصايدوا دابا، غتشريو الحولي بالغلا. اقسم لكم بالله الا الفقراء هما اللي اشتراو الحولي ديال 2025. الملك لغى سيدنا وما يمشيو يشريوه. الله يلعن الفقراء، ما يمشيو تيطيروا يشريو. وعاد بينتوا راسكم اكبر مجواعين الحولي ديال العيد الكبير ديال العام 2025. بينتوا راسكم جواعين وكتجيو كتمسحوها في وحدين الناس وحدين اخرين. ايوا انتم اللي كديروا الغلا، كديروا راسكم وتمشيو تلوحوها في الحكومه. رئيس الحكومه، اش من رئيس الحكومه؟ اش دارت رئيس الحكومه؟ واش رئيس الحكومة قال لك خذ الدجاج، قال لك خذ الحوت غالي؟ ما قالش خذ داكشي غالي. انت اللي كتمشي تشريه، كتمشي طير تنقز وتشريه. دير بحالي ما تشريش. قال لك رئيس الحكومة شي حاجة غالية ما تشريهاش، انت تمشي تشريها. ايوا الفيديو ليكم.